هاي البنت كتير صارت بلا أدب وبلا حياة. أنا بدي. اوعيك امي، كائنات حبت من قلبها، ما غلطت بشي. حلو حيدر، عن جد برافو عليك. هي حابة من أعدائنا. إذا هذا الشيء ما غلطة، لكن شو اسمه؟ ممكن تفهمني حضرتك؟ بدك تنتبهي لكلامك وما تتجاوزي حدودك وانت عم تحكي عن اختي خالة جولناز. هلأ الحب صار غلطة؟ طيب جاوبيني على سؤالي، اللي عملتيه شو اسمه؟ حب اختي كان صادق وحقيقي، بس انتي ارتبطتي برجال عنده ولدين. جيتي وسرقتي حق امي وفرقتي بيناتنا. هي غلطتك، اما اختي ما غلطت بحبها الصادق. انتي ارتبطتي وتزوجتي ابي. اختي اختارت صح، هي مانا مثلك انتي، ما غلطت. بس اخي ما بسمح لك تحكي مع عمي بهي الطريقة. صوتك! انت ما بتعلمني كيف احكي، انت اصغر مني بكتير. احكي منيح والتزم حدودك. الشي اللي عملته امي مع كائنات غلط، واللي حكته امك عنا كمان غلط، وانا ما بسمح بهذا الشي ابدا. الحب هو الشي الصحيح. وفي شغلة لازم تفهموها كلكن، إذا بتغلطوا أو بتضايقوا كائنات من اليوم ورايح بتصرف أو كلمة، أنا رح وقف معها ودافع عنها ضدكن. فهمانين ولا لا؟ أنت أخوها الكبير، مشان هيك لازم تعصب عليها بسبب تصرفاتها السيئة. بس واقف معها وكتير مبسوط. أنا كمان إنسان يا أمي، بعصب وبتضايق لما بيكون في غلط ولما تزيد الكراهية.